السلام عليكم متتبعينا الاوفياء، زبائننا الكرام، خاوتنا العزاز من الحداده للحداده. ان شاء الله تكونوا bien وان شاء الله تكونوا بخير كي العادة والعوايد. خاوتنا مع محل Printemps toujours toujours جديد. طلعوا معنا وبارطاجيو لنا هاد ال live maximum باش نبداو معاكم. خاوتنا، المحل متواجد في تيارت، طريق l'académie، رقم المحل 31. مرحبا بكم خوتنا، طلعوا اليوم مع سلعه جديدة خوتنا. جبنا لكم couvre-lit تاع دراري، جبنا لكم les poufs تاع الريش، des cendriers 3 pièces، tapis enfant، deux modèles. جبنا لكم بزاف حوايج شابين خوتنا. طلعوا معنا وبارطاجيو لنا هاد ال live maximum خوتنا باش نبداو معاكم. طلعوا خوتي وبارطاجيو لنا هاد ال live maximum باش نبداو معاكم. وعليكم السلام اخت، وعليكم السلام. طلعوا معنا، طلعوا خوتي باش نبداو معاكم. جبنا لكم بزاف حوايج شابين، couvre-lit دراري، بوف تاع الريش اللي نسقسو عليه بزاف ودخلنا، les cendriers تاع 150 الف دخلتنا خاوتي، tapis enfant deux modèles. طلعوا معنا خاوتي وبارطاجيو لنا هاد ال live maximum. المحل متواجد في تيارت، l'académie، رقم المحل 31 في ال Printemps. خاوتنا، هاد الفيديو spécial غدوة ان شاء الله مول الجماعة خاوتنا، 3 عشية رانا فاتحين، صباح رانا غالقين خاوتنا. هذا فيديو spécial غدوة ان شاء الله العشية باش يكون في علمكم. الله يبارك فيك، باش الناس ما تشقاش، الناس راهم يشقاو الصباح يلقاوه مغلوق. نفتحو على 3 خاوتنا غدوة ان شاء الله الجمعة، جمعة مباركة، نفتحو على 3 خاوتنا. les poufs اللي راهي باغيتهم بنتي. راح نبداو نبداو خاوتنا. دخلنا هاد ال couvre-lit هاوك تاع دراري، راكو تعرفوه. هاوليك دخلنا couvre-lit enfant، couvre-lit بمخدة خاوتنا. هاوليك فيه بزاف les dessins، عطينا les dessins تاع جودنا بالحبة. عندنا سبيدر مان، عندنا Tom et Jerry، Jerry يا Jerry، Tom et Jerry. زيد عندنا فلة، يبارك فيك. زيد جبد زيد. عندنا هادو الاميرات، زيدنا زيد. عندنا هادي تاع طوموبيلات خاوتنا، هاي بالمقلوب معليش، Flash McQueen. زدنا روينا هذيك عمي موح تاع طوموبيلات. عندنا هادي Hello Kitty اللي يحبوها البنات بزاف، سبونج بوب تاني. عندنا دورا، وعندنا هادي strawberry. هادي هامليك خاوتنا، فيه واحد الخمسة ولا أكثر، وين؟ تسعة. واحد 9 les motifs خاوتنا تاع دراري. هامليك دخلنا هذايا أو دير 100,000 خاوتي، couvre-lit 100,000، couvre-lit بمخدة 100,000، 100,000 خاوتنا. ندخلونا les poufs تاع الريش، حاجة ماركة الله يبارك. هاوليك ريش تاعهم بزاف شباب، fourrure هايل. هاوليك تانيك ها كيما راكم تشوفوا ما يهبطش، حاجة مليحة. والله درنا لكم عفسة جديدة هاد الخطرة. هاوليك فرجلين تاعو كانوا يجوا حطب خاوتي، كان يتشقق كاين منه. هذا جبنا لكم خطرة دي بلاستيك كيما راكم تشوفوا، bien fini، حاجة ما شاء الله. هاوليك هايل بزاف، couvre-lit تاع دراري 100,000. بدلنا له رجلين خاوتنا تاع البوف، تبدل الرجلين تاعو تبدلو. هاوليك بزاف شابين هاد الرجلين. هاوليك عندنا في ال gris، عندنا هكذا هذا gris، عندنا ال blanc cassé، كاين في ال rose، ال beige، ها كاين هذا ثاني، وال blanc وال noir. فيه 8 les couleurs خاوتنا. هاوليك الناس بزاف راهم يحوسوا على البوف تاع ال fourrure هذا، ودخلنا خاوتنا، الناس اللي سقساتني ودخلنا. هاوليك هذا دار 130,000 خاوتي، حاجة شابة ما شاء الله. هاوليك هايل fourrure في الشباب، حاجة ما شاء الله وهايل خاوتي، ما يحبيتش ولا كيما راكم تشوفوا. هذا دار 130,000، هذا 130 خاوتنا، فيه 8 les couleurs، هام les couleurs تاعو دار 130,000. هاي دخلتنا تانيك des cendriers تاع 150 خاوتي. هاي دخلتنا des cendriers 3 pièces تاع 150,000. هام les couleurs اللي فيها، هام les couleurs اللي فيها des cendriers 3 pièces ب150. هام les couleurs اللي كاين غندخلونا، الناس اللي كتقسي عليهم غندخلونا 3 pièces ب150,000، 3 ب150. هام 150. صح دخلنا tapis enfant في الجديد خاوتنا، هذا موديل جديد هاوليك باش تفهموا. اصبر شوف خليه هكذا. هاوليك تاع لندن هذا، هاوليك حاجة شابة، جاي جلد من تحت. هذا الموديل جاي جلد، دخلنا deux modèles فيه. هذا راهو جاي جلد خاوتنا من تحت، وفيه les motifs، خاطرنا les motifs تاعو. هذا تاع لندن. هذا تاع النجوم هذايا. عليكم السلام. هاي زدنا ليه. عندنا هذا تاني دبدوب صغير هذا خاوتي، هذا جاي جلد من تحت باش نتفاهم، وثقيل هاي حاجة ما شاء الله. روح زيد هاوليك les motifs في جدد تاني، حاجة ما شاء الله. هاوليك papillon fond هاي خاوتنا، هذا دار 220,000، هذا 220، جلد من تحت الخشين، دار 220,000. وعندنا هذا هاوليك، هذا شوفوا كيفاش جاي من تحت هاوليك، وهذا رقيق على الاخر ماشي خشين كيما راكم تشوفوا، هذا رقيق باش الناس تفهم. هاوليك هذه غيبة طولت، كاين ال solde، كاين ان شاء الله ال solde مازال كاين. عندنا هذا tapis هاوليك حاجة شابة، هذا دار 200,000 خاوتي، الاخر 220 وهذا 200,000، هذا رقيق والاخر خشين، والاخر هذاك من تحت جاي جلد باش الناس تفهم. عطينا les couleurs تاعو، هذا تان فيه les couleurs بزاف شاب، هذا خفيف على الاخر سبايدر مان. هاوليك عندنا هادو وفيهم les motifs، مازالو كاين عندنا les motifs، جبت لكم تما واش كاين برك. هاوليك هذا خاوتنا دار 220,000، هذا 220 والاخر هذا 200,000 والخشن 220، هذا 200,000، هذا رقيق دار 200,000 والاخر 220,000. هكذا خاوتنا بارطاجينا هاد ال live maximum خاوتي. غدوه ان شاء الله رانا حالين من 3 تاع العشية نبداو نفتحو. كاين الناس اللي تشقى الصباح ولا كاع مغلق، غدوه الصباح ما نفتحوش بالجمعة خاوتي، نفتحو غير العشية 3 مور الجمعة ان شاء الله. بارطاجيونا هاد ال live maximum خاوتنا، جمعة مباركة، ليلة سعيدة وشكرا. تلاقاو في live جديد، ومازال ان شاء الله غدوة ثاني كاين جديد، كاين live ثاني واحد اخر دخلت ناس ان شاء الله بربي. هيا بارطاجيونا والسلام عليكم وجمعة مباركة، سلام، شكرا.